فولكانو بركان الراب صوت الشعب. سفاري ربي جي يفقد وداني أسرع من فراري، انقصف لاضطراري انقصف لاضطراري، طيارة تقصف كل من طاير تكبر في الطواري. سفاري يكون حراري سفاري يكون حراري، ربي جي يفقد وداني أسرع من فراري، انقصف لاضطراري انقصف لاضطراري، طيارة تقصف كل من طاير تكبر في الطواري. احذر شوف قدامك شبيك من اللي بيتم ماشي وماسك الكفن في يديه، من لو ضحكت تكون ضرب قاعدة ترمي الدبابة، راسك تزن تغصب لاباتشي الذبابة، يعني ألزم مكانك ما تفكر تحرك تحريكة، والبيكي تتزغلط لك خد لك ساتر بيكا بيكا بلجيكي كلاشنكوف فضيني المكان دراجانوف وطلع تاخذ ما تاخذ ساتر والواقي ربي فضله ما زل شرط كمل بقيتك في صدري مني لاجي لحظة عاون قاعد قدام الحوش شاتها قضيب تهاون العمر في يد ربي لا يوخر لا يقدم لحظة يعني راهي روح وحدة لكن شندب بالعائلات والناس اللي في غصبا عني بيطلع قاعدة كلها فجر فجر ما قلت لحد في سبة حفتر ونقولها قدامه بس لا اني لي بيحب كرامة يا جيش ويا شرطة الاخر قطر دم مين بتوق بلادي بعد يجيب الهم قلبا وقالب مع الصاعقة وما زلت نقول تحية للتراسة معاكم بالفعل حراري سفاري يكون حراري ربي جي يفقد ودانا اسرع من فراري انقصف لاضطراري انقصف لاضطراري طيارة تقصف كل من طاير بطل في الطواري سفاري يكون حراري سفاري يكون حراري ربي جي يفقد ودانا اسرع من فراري انقصف لاضطراري انقصف لاضطراري طيارة تقصف كل من طاير بطل في قواري. اما بالنسبة للي كانوا الناس السلبية تضيق عليكم في الوسع اللي بيكم بيا النوع اللي راقد في الحوش ومن البيئة القصقاصة اللي اللي يطلع في الصبح ويقول لك امش الفيل انا وانت فجرت وما اللي كان يرمي باهي ليش ما تفجر خليك كارس في الحوش واعرف ان التاريخ اخرى بشعر بيك ونوصف لك نوعية الاخرى شو تضيع صدام حسين وعندك تحدي الدراسة النوع النوعية البصاصة يحسبونا مش عارفينهم الصبر بس وحدة وحدة وانتو فتنتوها باللي ضريتوهم علي حاجة عمرهم ما داروها بالاسم بالصورة واحد خسيس في اللي يعول علي أسرة وفي اللي بات ونعمل وكيل فيه واخر نوع اكيد عارفينها الزمرة الهلاتة كلاميتا زادونا شماتة بدل ما واليخت يا شعبي لا ما تخاف نجحت عملية الكرامة بنساكم يجي البركان ودعواكم تيريس بغازي ناس ما تعرف نظرة طرابلس درنا البيضة تضرب كل المدن